كوجينة الشيف عباس ex عرفي. طردني، طردك، ما اش نعمل لك؟ برا هز matériel ك واخرج. شوف كعبة escalope panée كيفاش رماها، مكنش طول في الزيت. ال restaurant اسمه شيخ عباس، ردوا بالكم تاكلوا عنده و max partage. الشيف جاك جديد. هي ما ال réputation نتاع ال restaurant باش تولي على الحيط. باش تقول لي restaurant نتاع العائلة على الحيط؟ اما الشيف نتاعك على الحيط. ابدا، نبدل الكارتة بتاع الجدود، الكارتة الزمنية اللي عملت بها ال succès بتاع ال restaurant. المكتب الكل شاف فيديو شاف انا ذاك في ساعات من المكتب في العشية. ساعات؟ يا اخي normal. ما عندكمش فكرة حتى النوم اللي صار لي. في الخدمة on m'a proposé باش نقعد هكا مده طويله، شو مش طويلة برشا، معناتها في ليبيا، وانا من غير لا نشعر، ما نعرفش كيفاه وافقت، mais c'est pas définitif، معناتها نجم نعاود نحكي معاهم والكل. معناها انت ماشي ليبيا وانا اخر من يعلم؟ لا لا، انت ثاني من يعلم بعدين. شيف، شكون commanda ثلاثة سرادك عربي من عند جابر؟ انا كمانديت السرادق العربي باش نعمل مصلي دجاج. ماك تعرف عاد دجاج الماكينة والدجاج العربي فرق بعيد، يفرق في البنه. وفي السوم زاده. اه، السوم عليك انت والكارت علي انا. هي السوم لازم يكون مطابق المدخول. راهو تي هما زوز كليونات اللي كانوا لهنا يدوروا يتفرجوا في الفيديو box office بتاعكم، مشاو على رواحهم. فيديو مرة اخرى؟ شديتوها لي بالفيديو. اسمع، انت يظهر لي ماكش في صحنك، تو نرجع لك إيه. غنجمر البيت، انا مانيش في صحني ومانيش في ال service بتاعي ومانيش في طناجري. اسمع، ذكرتني ياسر في دمار الوالد الله يرحمه، هاني قاعد نشم عليك في الريحه. راني نشم في ريحه الشياط تحرق. اسمع، يقول لك ليونات، خلينا نمشي نشوفهم. رد بالك تخرج يعقلوك. شنية رد بالك تخرج؟ وش بيني في الإقامة الجبرية أنا؟ نقسم الحديد. مرحبا مرحبا. C'est bon. خذوا الطاولة اللي تعجبكم ها. Ok. Plat du jour، كفتاجي بالكبده، تاكلوا عليه صوابعكم. هيك باش تاكل انت صوابعك. نعم؟ إيه، لا شيء شيء. شكون ال gérant تاع restaurant؟ انا، علاش؟ نقدموا لك رواحنا، انا شيماء مراقبة تغذية تابعه الصحه. وانا مراد، اطار من اطارات البلديه. مرحبا، لاباس؟ آه. مصالح البلدية مشكورين. اطلعت على المحتوى بتاع الفيديو اللي اكيد راك سمعت به. لا، فيديو حكاية فارغه. هذا واحد كان يخدم معنا ماهوش منضبط، ما تفهمش مع شيف، طردو، يا اخي هو عمل فيديو زعما هكا باش يرجع فاستو. اما الفيديو تعمل توا توا وماهوش مركب على حسب علمي ها. ما عرفتش. زميلي يقصد اللي الفيديو فيه اخلالات جسيمة بالقواعد الصحيه، على هذاك مصالح الصحة مشكورين. بعثونا باش نثبتوا في الكوجينه ونشوفوا ونقارنوا يا لندرا الكلام اللي تقال في الفيديو صحيح والا لا. وبعد تو نقولوا لك شنو نعملوا والاجراءات اللي باش نتخذوها. لا اتخذوها، نتخذ انا، وانتم باش تعملوا contrôle توا توا؟ اي، ما علاش اسمه contrôle فجئي هم؟ حول. عندي ملاحظة صغيرة، نحبكم توسعوا بالكم مع الشيف على خاطره انفعالي شوية. ايش معناه؟ معناه ما عنده وين يدور الريح. لا لا، t'inquiète t'inquiète، احنا تفرجنا في الفيديو برشا مرات، احنا نعرفوا نجاريو الحالات هذه مليح مليح. مالا dans ce cas مرحبا بكم، الكوجينه هاي من هنا والشيف زاد من غادي. تفضل تفضل bon وجيريو جيريو. تفضل ولدي. Patron، مش هذا ال restaurant بتاعك الشيف المقربع؟ ايه، ممنوع التصوير، عايش ولدي. اي يا ودي، فاش تعمل ساي؟ يا معلم، صلي على النبي، جيت باش نفطر ونعمل شوية ستوريات. ايه، ما احنا مشمعين مسكرين. مش لازم، الفيديو في بالي باش يمشي viral. باهي باهي، يعطيك الصحة، هاي تفضل هاي. ربي معاك. مرحبا. فاش تقيد مدام؟ هتنقلك. شبيه لحيتك مش محجبه؟ اه look chef. ها؟ Look chef. وش بيك ماكش حاط شارلوت على راسك؟ والله شارلوت لا جت على قياسي. ما عندكش جواندوات على قياسك زاده؟ جواندويت عندي حساسية من النيلون راهو، ودي يطلع لي كالبوذبيح. بوذبيح، باهي. فاش تقيد مدام؟ هتنقلك. Réflecteur هذاك باش تشوف الماكله. بيك تجمر في البيت؟ اه، نجمر في البيت، اما خير، حرام التبذير، يناكل وينه ولا يطيش في الزبل. شوف سي عباس. شيف عباس من فضلك، عايشك. شيف عباس، احنا لهنا رانا جينا نخدموا في خدمتنا. حتى انا نخدم في خدمتي، هاك تشوف حارك في كوجينتي واموري مريقل. مالا نوسعوا بالنا مع بعضنا يعني. نوسعوا بال. هكا هو. احنا لهنا ما حناش نحاسبوا فيك، جينا ناخذوا في شوية معلومات باش نعمروا تقريرنا، والادارة هي اللي تو تقرر. به، سامحني، طنجرة شدت. شنو هذاك شنو؟ ها؟ هذاك شنو؟ كفتاجي بالكبده وزيت زيتونه. لا قيد عندك مدام شيماء، كل شيء ماهوش مريقل، كل شيء. حتى شيء ما مريقل. وبالله بالمناسبة بعد اذنك خذ لي échantillon ناكل كفتاجي. الله يبارك. شدك. هات هات، انا اخذت لك. بنين راهو كفتاجي راهو. تفضل ذوقوا، راهو بنين برشا. اخي ايش فما؟ هو contrôle، ها contrôle. اي برا مدام. ايش فما؟ Contrôle، contrôle. شبيه الكبداشي؟ شبيه؟ يطلعوا فيه في ألف نبه. شبيه؟ شبيه ريحته تعشق؟ ها هاو الكفتاجي تحكيوا عليه، ها يعني كفتاجي هو. شيف، شيف، شيف عباس، يا عباس، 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 يا عباس، الو، الحماية، اي جاوني، فا عندي حد طاح طاح من طاح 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 من الكفتاجي طاح. يا شيف، شيف، شيف. برا هز matériel ك واخرج. شوف كعب escalope pané كيفاش رماها، مكنسة طول في الزيت. Escalope pané؟ تعرف ودي cordon bleu. Bonjour با. صباح الخير. ياسر vidéo chef دور في الانترنت. كنت عملوها مين؟ اي ما حتى انترنت سامحني منه، ياسر يكبش في الحكايات الفارغه. Bon، عندك الحق. برشا سكر في ال céréales نتاعك. خاطرهم nature. بربي سامحني، كي انت باش تحط السكر هذا الكل فاش قام تشري فيه nature اي؟ باش نتحكموا في كمية السكر. معقول. هاكا الحليب زاد نصف دسم، زيدوا 100 جرام زبده وكاو. يزيدش با، خليني نريفز، عندي devoir على الصباح. على شنو؟ على غنية تايلر سويفت ولا سامفارا؟ لا با، نسمع في ال audio lesson، هذه تكنولوجي ما خلطش عليها وانت تقرا. اوه يا سي فادي، شنو؟ منبهر بالضوء ولا juste تتفرشك؟ نخمم باش ناكل من كيما تقولوا ما يعنيش نطيب. ايش عندك ما طيب؟ عايش ولدي، يعمل tartine وكاس حليب وانطلق. بربي عندي سؤال. تفضل. علاش الكائنات الحية الكل تفطم الا نحن البشر ناخذ نشرب الحليب لاخر حياتنا؟ خاطر احنا البشر اكتشفنا انه الحليب فيه منافع كبيرة، على هذاك ما نحبوش نسلموا فيه. هذاك علاش تشرب في قهوة كحلة. اولا القهوة راهي ديما كحلة، انت عمرك شريت قهوة زرقاء مثلا؟ ثانيا القهوة يشربوها الكبار باش يعمروا روسهم ويرتاحوا من العوج متاع صغارهم. اسمعني، ما عندي لا وقت لا الحليب لا ال tartine. تعرفش كيفاش؟ ماشي 5000 حق فطيرة باكو jus. فطيرة؟ من وقتاش داخله فطيرة انت؟ شبيك مفجوع؟ اسمع، ما تدخلنيش في الحكايات هذوما، برا امشي تفاهم مع امك، احنا مانا قاسمين، مصروفك عليها ومصروف عايشة عندي انا. يا اخي تحكيوا معايا؟ لا، نحكيو على حد عداها على امه البارح ويحب يعديها علي انا اليوم. وراسك كيما ملزز. باقي متاحش ما خاش من نطلبك، اما الله غالب ما عشان تتلاموش. تستاهل تستاهل تستاهل، انت ايش ممسك في ستوشها وتدخل في يدك باش هي تجمد لك اموالك؟ من جهة تقول ان احنا عائلة واحدة ما بيناتناش. من بعد كي نسمع كلامكم نقول درا كيفاش. يا ربي يا ربي، رانا عايشين مع بعضنا. ايه يا اختي تدعي بينا؟ انا نجم ندعي بعز واحسن واكرم رجلهم في الدنيا. اي شد. طيب برا. 5 chiffres ronds. هات هات رجع. Ça va، ça va نفكر. الفطاير لا. باه. معناه سي السيد في ساعة ما غمك بكلمتين. زي معقول. خويا غموني يعني. انا نحبكم تغموني يا خويا، مش كيف برشا ناس تاخذ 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 وربع ميرسي ما فماش. بابوني يا اخي قداش نقعد نعاود لك فيها من مرة؟ تتعب انت كي تعاود ميرسي تتعب. صباح الخير. صباح النور. وين فيتي؟ يا خرج مقام بكري الحلوف كل شي حاجة على الأقل. عطيته 5000 قال باش ناخذ فطيرة، أما أنا قلت له لا الفطاير لا. فطيرة؟ اللي bien sûr لي ريحته كل تتولي بالزيوت يمشي للمكتب هكايا. عطيته فلوس؟ يا اخي تفهمنا احنا. شنو واش تفهمنا اخي؟ ما تعرفوش هذاك كبي شابل وانا ما نجمش نقول له لا. Eh ben tu sais quoi، لازمنا نتعلموا نقولوا لا. حاسه اللي احنا ياسر مقصرين مع الصغار. هاك ماشي ليبيا تو نقصر معاهم وحدي. مرة عادة نجموش نشربوا قهوتنا tranquille. اسمع، انا ماشي. Bye. با توصلني في ثنيتك. اما تروح وحدك ها. باهي. Bye اوسا. Bye. See you. See you. Bye. Love. Bye bye. قدني. خليك انا من اغزر تو انت بالصح كان ما عندكش. ما نجيش ما نجيش ما نجيش. انا ما عادش نجم هكا. حول ولا قوة، وانتم جايين باش تخليوا لي المحل نتاعي. هذا راهو قانون، شبيك ما تفهمش انت؟ تحبوا تخليوا لي المحل وتسكروا. فاهم فاهم. سي عباس يهديك، صح لنا في ال décharge، خلينا نمشيو نشوفوا امورنا. لا لا، ما نصحش، هذه امور ادارية وانا ماركة كوجينه. انا بعثوه مضمون الوصول اي. مضمون؟ اي، معناها جواب مسوق. تعرفش كيفاش؟ كيف يجي كله يتعدى لنا. وين باش يتعدى؟ غادي في البلدية عندنا. لا لا لا، ظهر لي لازم يتعدى لنا احنا في اللجنة الفرعيه. انا في بالي في البلديه، شككتني هكا راه. والله انت هو اللي شككتني. شنو؟ يطلعش يلزمو يمشي للمندوبيه الجهوية وبعد هي تبعثه. وين تبعثه؟ انت تو تتصرف، تو تبعثه. بالله بالله بالله، انتم شكون بعثكم؟ شي يهمك شي يهمك انت؟ ما بعثين احنا وكاو. سلام. جيتوا تفقدوا في حاجة اخرى؟ لا لا، جبنا لك قرار اللجنه. لجنة كاملة على فيديو؟ هاي فيديو. أيه. انا ماشي كوجينتي. اقعد غادي انت، وين ماشي؟ القرار هذا يهمك انت زاد. تقراه انت ولا هو ولا شكون؟ انا نقراه، شكون يقراه؟ لا لا، تو نلخصوه وكهو. اي لخصوه. سي كريم. مرحبا. لجنة الصحة قررت تسكر ال restaurant. تسكروه تسكروه. ينجم يكون ça dépend منك انت يا. اما كان قعدت الحالة كيما هكا بالتسيب وعدم احترام شروط الصحة يتسكر. اما الامور هذه تنجم تتصلح راهو، اذا كان تولي كوجينه نظيفة وماكله صحية وقتها نتراجعوا في القرار. وهذه نسخه من المحضر سي كريم، تنجم تعترض راهو، اما بيناتنا راهو زايد، لازمك تعاودوا من جديد. بالله انا عندي ملاحظة صغيرة لو تسمح. راهو قبل البنه ثم حسن الاستقبال والبشاشه. بشاشة؟ اي. وانا قدامك مش بشوشه؟ لا لا. هكا مانيش بشوشه؟ بشوش بشوش. عنده الحق يا شيف، وخليني ما تنطقنيش. شنو ما نطقكش؟ دي احمد ربي جاتك جلدية، انا ماشي لكوجينتي. تسكروا لي restaurant وتقول لي جلدية؟ اما خير ولا تجيك خطيه؟ اي ذكرتني في الخطية، يذكرك في الشهادة. اللجنة راهي مازالت ما حددتش الخطية، ديك تحددها نعلموك، حتى انت زاد نعلموك. هاي بسامة. في بداية ربي كريب، انا باش نمشي نبدل الساعة بساعة اخرى. وين باش تمشي تبدل الساعة بساعة اخرى؟ هذا الكل وتخليني واحد وتخرج؟ الله يرحمك يا حاج، الله يرحمك يا حاج، مشيت ومشي معك العز. عباس، انا انسخي فابل راهو.